مسك الليل النباتات الجميلة ما بيطلعش ريحة بقى ليه؟ ما بيطلعش ريحة ليه؟ الكبسولات اللي قدامنا دي اهي اللي احنا شايفينها دي اللي طالعة دي يا سيدة اللي هي الزهرة دي هي المسؤولة ان هي تطلع ريحة. الكبسولة دي في حالة الإصابة بالذبابة البيضاء وبالجسد زي ما احنا شايفين نبات مصاب، الاصفرار ده نتيجة إصابة ونتيجة برضو قلة تغذية. الكبسولة اللي احنا شايفينها اللي هتطلع الريحة دي خلاص محتاجة تغذية عشان تثبت فترة أطول. طيب محتاجة ان انا اكافحها من الحشرات، محتاجة ان انا المفروض كنت عملت تقليم للمسك قبل ميعاد التزهير. المسك بيظهر امتى؟ في الخريف والشتاء المعتدل والربيع. المسك بيظهر في الخريف والشتاء المعتدل او الدافي، الشتاء البارد مش هيظهر فيه، والربيع. يبقى انا اعمل له التقليم امتى؟ شهر 9 مثلا. لا قبل 9 في نص 8 مثلا. جميل. واديله دفعة تغذية عالية هيدي معايا نمو خضري يعني هو كويس. ممكن يقلمه دلوقتي؟ لا خلاص دخل في التزهير. ممكن يقلم الأطراف ممكن دلوقتي، بس يدي تغذية عالية هيلحق يجدد معاك بسرعة فيديني الفرع الحامل للخصوبة. دايما بنقول في القص في حاجة اسمها الفرع الحامل للخصوبة. الفرع الحامل للخصوبة هو الفرع اللي حصل فيه نضوج وهيبتدي يخلف يدي زهرة. الزهرة دي هي بنت مين؟ بنت النبات، بنت الفرع. فالفرع اللي بيخلف لا الكبير خالص يخلف ولا الصغير خالص يخلف، فليها عمر معين. فالمفروض ان انا كنت قلمت بدري شوية عشان يديني الكبسولة الزهرية. اهتم بالتغذية، الكبسولة هتقعد عندي فترة اطول، اشم ريحتها اكتر. المسك مكانه كده صح. بمعنى هتقولي يعني ايه مكانه كده صح؟ يعني مسك وداخل فيه فل، اللي زرع بطريقة عشوائية. الفل ما يتحطش جنب المسك، كده في تعارض. زي انت لما بتاكل عسل اسود مع حته فراخ مثلا ولا شويه كبده. احنا كنا خففنا ينفع نخلط الكبده مع العسل الاسود؟ يستحيل. طيب اللي زرع بطريقه عشوائيه. الفل نبات شمس، عايز اكتر مكان بيجي فيه شمس، يبقى يتحط في جزء زي ده كده اهو. خلاص. هو عايزه اسال حضرتك، الفل ده الشجره دي لو شال هيزرعها تاني ولا هتتنقل؟ ينقلها في شهر 2 مش دلوقتي. خلاص. يبقى الفل لما نيجي نزرع يعني نيجي نزرع يا جماعه اي نبات نعرف ده نبات شمس ولا ظل. ونيجي نسال صاحب الفيلا الشمس عندك فين؟ هيقول لي الشمس عندي هنا من الساعه كذا لكذا. هم قاعدين صباحا ومساء هنا فعارفين الشمس انهي اتجاه يعني. انتوا قاعدين هنا يا سيد على طول؟ ايوه دول قاعدين هنا مقيمين. جميل. يبقى لما نيجي نخطط يا جماعه نعرف الشمس فين، الظل فين، عشان اعرف احط النبات بتاعي فين. فنبات المسك مكانه صحيح ولكن الفل جنبه كده مكانه غلط، فده يتنقل ان شاء الله في شهر 2.